السلام عليكم. اليوم معكم سمير. كي راكم خواتاتي حباباتي اصدقاء التاوعي؟ شكرا على الدعم اللي دعمتوني به، اللايكات والاشتراكات، وان شاء الله دائما مع جديد وجديد بالمواد الطبيعيه. بما ان رانا في فصل الشتاء، فصل الزكام، فصل السعال، الحساسيه، معينا بليزونتيبيوتيك وما عطاوش نفع. انا فكرت وقلت نعطيكم الوصفه طبيعيه نستعملها لوليداتي، ان شاء الله تجيكم نافعه. غادي نعطيكم زوج وصفاتين. هذه الوصفه الاولى غادي نبدا لكم اولا بالمقادير ومن بعد نقول لكم الوصفه. اذا كاين علبه زبادي، ياغورت كان يقولوا له ياغورت، الثوم الاحمر القشره تاعه حمراء، قرعه زيت الزيتون، زيت حبه السوداء، هذا يقولوا له الحرف، نقيته اولا، دقيته هو كيولي لك. وكاين في بعض البلدان اللي ما يعرفهش يقولوا له حبه رشاد. غادي على بركه الله نبداو بالوصفه الاولى. الوصفه الاولى غادي نوخر المقادير باش تعرفوا. الوصفه الاولى هنا متكونه من زيت الزيتون، حبه السوداء، والثوم. غادي نقول والثوم، زيت حبه السوداء والثوم الاحمر. غادي انا جبت هذه البراره غسلتها وغادي ندير لكم فيها. تبدو اولا ديري كاع هاد الكميه قرعه زيت زيتون. شوفي، قرعه زيت زيتون. غادي نقشر ثوم، واحده، زوج. شوفي هاد الوصفه تنفع بزاف السعال، والله العظيم السعال تنفع بزاف وتعطي نتيجه نافعه. خاطش مجربه درتها انايا، دائما نستعملها لوليداتي وايضا للكبار. هذه ماشي غير للصغار، ما للكبار، للاطفال وللكبار. تعطيهم، تكتسب لهم مناعه. انا قدام الصباح يغدو يقروا نعطيهم مغرف يشربوها على الريق، خير من السيرو. خاطر راني نستعمل السيرو وكلشي ما راه يدير والو. اذا نرجعوا شويه للدواء تاع اجداداتنا اللي كانوا بكري يديروه، كانوا ما يمرضوا ما والو. وحنا دروك تعلمنا غير لي زونتيبيوتيك، ولينا هشين، ما عندنا لا مناعه لا والو، غير حاجه كي والو طيحنا. اذا غادي نشارككم هذه الوصفه، استعملوها جربوها وردوا لي الاخبار. اذا قلت لكم دابا الاولى استعملنا زيت الزيتون، دروك الثوم غير قطعيه سنينات صغار، سنينات صغار في البراره. زيدي معاه حبه السوداء، زيت حبه السوداء كاع يعرفوه، ها، معروف بالمنافع تاعه، تاع الحساسيه، الروب، السعال، يعطيك مناعه. ديري مغرف. ايضا ينفع الله يعافينا من مرض السرطان، بزاف اشياء. خلطي مليح. اذا بلعي، غادي نوريك دابا كيفاه. بلعي هاد البراره وديريها في مكان بارد، خليها مده 5 ايام. كي تكمل هذيك المده 5 ايام جبديها وعطي لولادك وليك والزوج تاعك كل يوم مغرف في الصباح على الريق، قبل ما ياكلوا الفطور تاعهم تاع الصباح على الريق. وان شاء الله نافعه جدا للسعال. راني نقول فيها، راني عارفتها بلي 100% نافعه. اذا غادي نولي لك دروك للوصفه الثانيه اللي متكونه من يا زبادي ياغورت والحرف. هذه تعطيها للاطفال، الرضع ايضا يستعملوها اللي يكون من سنه وطلع، ولا الصغار ايضا. وهذه قادره تدي غير مغرف
يشربوها بالماء على الريق. لكن الاطفال الجود تاعها الذوق تاعها ما يعجبهمش، نديروا لهم عفسه بالعاني حيله، شوفوا ياغورت وديري معاه مغرف كامله وتخلطي مليح. خلطي مليح وتردي البلاع تاعك وتخليه كما نقولوا من الصباح حتى لليل، حتى تشوفي داك الحر نطفخ معاه، دخل مع الياغورت، تعطيهم مغرف قبل ما يرقدوا. نافع جدا للزكام وللسعال. لكن قلت لك للرضع كيكون من فوق سنه وللاطفال، هذا ما ديريش للكبير. الكبير كنت تبغي ديريه لواحد كبير، ديري له مغرف يشربها على الريق بالماء. هذه غير حيله للاطفال باش ياكلوها. اذا نتمنى هذه الوصفات اللي درتهم لك اليوم ينفعوك، وني عارفه بلي ينفعوك لانهم مصنوعين بمواد طبيعيه 100% طبيعيه، وراني متاكده من النتيجه. راني دائما نعطيكم وصفات تكون متاكده من النتيجه لاني جربتهم. اذا الى فيديو جديد، دعموني باللايكات والاشتراكات. خليت لكم الصحه والعافيه ومع السلامه.